مازال لينا واحد الدراري وغادي يكون هذا هو افضل. السلام عليكم، واش الدراري والدريات؟ مرحبا بكم في فيديو جديد. فيديو اليوم الدراري غادي يكون هربان ديال بصح. كما قلت لكم الدراري، غادي تكون زاهيه، فيديوهات دائما مع نفس الوقت، دائما الدراري غتكون زاهيه ديال بصح. فيديو اليوم الدراري غيكون اليوم كامل باللون الاسود. الدراري، كما تعرفوا كاملين بلي compte انا هذا يلاه بادي شي 6 شهور الدراري، يعني ما عنديش فيه بزاف السكينات، يعني غنولي نلعب بسلاحات مصدين اليوم كامل. خليكم مع الفيديو، تفرجوا في الاخر. ودابا الدراري، كما تشوفوا معنا، دخلنا لل game وغنوريكم ال compte ديالي على السريع. اول حاجة الدراري، بغيت نقول لكم الدراري، في هذا الفيديو الدراري غتكون واحد المسابقه، واللي تفرج من الاول حتى الاخر باش تستافد. قد ما زدنا في les abonnés الدراري، غنزيدو في الاول الهدايا، وقد ما زدنا في اللايكات غنزيدو في الهدايا، وغتكون من البلاد الدراري، كلشي يستافد. ضرب واحد ال like وتابونا، وندخلوا الدراري دابا نشوفوا ال profil ديالنا اللي هو هذا. كيف تشوفوا معنا باللي الدراري باللي level 55. هاد اللعيبات الدراري، المهم compte جديد الدراري، كما قلت لكم compte جديد. حتى الكارت ديال الدراري فهو طايح خمسة وقيله 552. في الجنرال الدراري، المسار المهني يلاه عندي 4 59 في الكارت دي. هذا هو ال compte الدراري. غنحاولوا باش غنبداو، غادي نبداو بال skin. نختاروا ال skin في ال banner. كيما شفنا فهو اصلا اسود، غنديروا هاد الشعار هذا فهو كيبان اسود، وغنشوفوا شي فمامه. كيبان ليا هادي اصلا هو هنايا، هذا غادي نحيدوه باش ما يبقاش يبان. بالنسبة لل skin، ال skin كما قلت لكم الدراري بلي compte شوية ندير، يعني غادي تعذرونا الدراري. نشوفوا شي skin تكون فيه لعيبة كحله. هو costume كحل، واخا فيه شوية صفوريه ولكن costume. السروال، غنشوفوا شي سروال يكون اسود باش يعطي واحد الجمالية الدراري. ها لقينا الدراري شورط اسود. نشوفوا شي سبادري سوداء، كيبان لي هذه سوداء الدراري. بالنسبة لك تقاشر بيضين فماشي مشكل، المهم هو skin يكون. هذا هو skin، كيبان ادم، احسن caractère كاين في العالم، غتكون هربانه ديال بصح. بالنسبة للرقصات غنخليو هاد الرقصات. skin ما عندنا ما نديرو بهم، الوضعية ما عندناش. المجموعه عندنا هذه هي الوحيدة اللي سوداء، يعني بالمغربيه كنقولوا كحله. عندنا هذه كتكون كحله، وغنشوفوا شي واحد. ها هي الدراري السكاطه، كيبان لي هذه هي سوداء الوحيدة اللي كاينه. هادشي ما عندنا ما نديرو به، donc غنمشيو للمركبه، غادي نديرو هادي. هذا كيبان اسود، غنعتبروه اسود حيت ما عندناش البديل. هادي ما عندناش الاسود، يعني غنخليو غير هادي. هادي غنخليو هادي. طوموبيل غنخليو المصديه، هادي اصلا سوداء وهادي اصلا سوداء. من ناحية ال banner غنديرو banner اسود اللي هو donc غنديرو هذا. غنديرو افاتار كان كحل، غنديرو ال banner حتى هو كحل اللي هو هذا. كيبان داكشي هربان الصراحه. دخلوا للاسلحه اللي هما اهم حاجه، خصها تكون داكشي مدير. واللي ايضا عندنا هذا فيه الابيض والاسود، غنديروه وغيكون معنا في الايدين ديالنا. هذا فيه الابيض والاسود، وهذا احسن، كيبان ليا احسن هذا. في السكار غنديرو المصدي، هنا غنديرو الكروزه المصديه. وهنايا هذا كيبان لي اسود ولكن غادي فيه الزروقيه، حيت غنديرو هذا الدراري. الاسود، الاسود. اللي بغيتو الدراري ندير لكم compte اخر، ب compte فيه سكينات اكثر من هذا، كتبوا لنا في كومونتيرات، وحنا عندنا الدراري باش نديروا ال maximum ديال الفيديوهات. اللي عنده افكار يكتب لنا افكار، واللي عنده شي حاجة يكتب لنا في كومونتيرات. الدراري، حنا كنأكسبتيو اي حاجة قلتيها، مرحبا بك يا صديقي. غادي نديرو هادي، غنرجعو نديرو هادي skin العادي. هذا كيبان لي اسود، واخا غادي الحموري ولكن فيه شوية الاسود، غنخليو هادي. غنديرو هذا اسود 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 اسود. هادي اسود. واللي يسول اسم الدراري، ما عندنا حتى skin، ما عندناش الدراري، لذلك غنصبروا علينا وغنخليو. هاد السكينات. هذا كيبان لي اسود، ولكن هذا احسن. هذا غنحيدوه، غنحيدوه، غنحيدوه. وهكا الدراري كنكونوا درنا كلشي اسود، وكما كيبان لكم بلي الحساب ولا اسود. وغندخلوا في game وغنتيستيو هادشي هذا واش مزيان ولا ما مزيانش. كما قلت لكم الدراري راه غنحاولوا، واخا بهذا ال compte ما عندناش فيه سكينات بزاف، ولكن غادي نحاولوا نديروه كامل باللون الاسود. وغندخلوا solo squad وغادي نشوفوا واش غادي نجيبوا به سكينات، واش الاسود محظوظ ولا لا. دخلنا game الدراري وغنحاولوا نطيحوا في ال pick، وغنشوفوا واش غادي نقدروا نجيبوا ال booyah بهاد ال skin اللي هو الاسود، ونشوفوا واش هذا اليوم اللي كيكون بالاسود واش يكون مزهار ولا لا. غنحاولوا على الاقل الدراري نجيبوا اكثر من 10 كيلات باش نشوفوا هاد ال skin الا كان مزهار. بالنسبة للتحدي قلت لكم الدراري غديروا واحد التحدي زوين اللي هو غتحطوا الكومونتيرات وغتكتبوا لي شحال انا عندي من follower في انستغرام، واللي غيجي فيها بالضبط الدراري غيدي معنا 200 diamond الدراري. كما قلت لكم الدراري فراه غادي يكون غير واحد اللي غيديها، يعني اللي غيجيبها لاصقه. ويعني ماشي تكتب commentaire وجوج وثلاثة، خاصك ال commentaire الاول تكتبها هي نيت، فراك غادي تقدر دي معنا هاد المسابقة الدراري. يعني max كومونتيرات، كلشي يكتب commentaire باش يوصل الفيديو لبزاف الناس، وباش المرة الجاية ان شاء الله يكون جوائز اللي هي اكثر من هكا الدراري. اول kill جبناها الدراري، ونشوفوا واحد kill لهيها الله يبان بان بان. خلينا نكرمو قبل ما نمشيو نبوشيو عليك. عطينا راسك قبل ما تبوشي اخويا، دابا غير غتعذبنا معاك وصافي. هبط هبط headshot، بلع headshot ناري يا الدراري، headshot خنفساريه. اي واحد ما غيضربش like الدراري غادي ننزل عليه بحال هاد ال headshot هادي. كتبوا لي الدراري افكار للفيديوهات اللي بغيتو في كومونتيرات الدراري باش نكونوا actifs شوية في اليوتيوب باش نوصلوا لبزاف ديال الناس. و هذا ما كان اخوتي. خدينا الدراري ال woodpecker وخدينا الناس باش نمشيو نبوشيو على بنادم، حيتاش في النص ديال ال game ويلا عندنا جوج ديال الكيلات، فضروري خاصنا نبوشيو على الانسان. ما بغاش يموت الخون هذا، متمسك بالحياة، وعلى ما كيبان ليا باللي راه واقف في بلاصتو، يعني ما هرب ما والو، فكنظن باللي معاه صاحبو. طاح الاول. غنتبعوه، غتبع تبع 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 اتبع يا صديقي. كاين واحد لهيها، خليه يتخبى شوية باش نبوشيو على هذا بكل. غنبوشيو عليه ما عندناش البادي. طيحنا هذا. إيه ما طاحش، ها هو طاح الدراري. فري فاير الدراري فهي لعبه ديال انك طيح بنادم، يعني ماشي مهم انك تضرب حمار ولا صفر، بالخصوص في هاد ال saison هادي الجديدة اللي ولا كلشي كيضرب headshot. يعني ما يا خو نقص الصوت، نقص الصوت الله يهديك اصاحبي. يعني ما بقاتش الدراري خاص ضروري تضرب ال head باش تبان داير. حنا كنلعبوا على المضمون باش نجيبو كيلات. وباش نساليو الفضل ديالك انت وانتي، هاد القناة غتطور وغنطوروا معاه حتى حنا الدراري. فعلاش لا؟ علاش ما طاحش؟ ما عرفتش. عنده غرا واقعه. الدراري بالنسبة اللي غتجي غريبة كيفاش سلاح مصدي. بان بان طيح، طلعوا نفنشو هو الاول. لحد الان الدراري عندنا 7 ديال الكيلات ومازالنا حيين، يعني من المفترض اننا نزيدو شوية الكيلات. كي تما بنادم لا تخيل ليه. سرقة الكيلات. كان باغي يشفر لي الكيلات الدراري، كان باغي يشفر لي الكيلات خونا. هذا راسكم الدراري راه ولات الشفرة بزاف، ولاو تفنشوا الكيلات ديالكم اخوتي. الحقود الحقود. ها هو كان غيدي لي كيلات الضحك. لحد الان جبنا 9 ديال الكيلات، واللي تقريبا يمكن نقولوا بلي هذا اللون هو متوسط الحظ. الى فتنا الدراري هاد الكيلات فيمكن انه يكون skin او يوم كامل بهذا اللون. الا بغيتونا نديرو الدراري شي نهار اخر بلون اخر كتبوا لنا في كومونتيرات الدراري، اي حاجة كتبوا لنا في كومونتيرات. تقريبا كنقرا كومونتيرات كاملين. و وانتم عارفين الدراري كلشي، حيت كنجاوب كلشي تقريبا، اللي سولني كنجاوبو الدراري. هبوط بان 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 يا صديقي، بان عليك الامان. المهارة قيد التهدئة. نفنشو على راحتنا وندخلو دابا للفوق. خفتهم يجيونا الدراري من اليسار. اللغم هنايا ونكملوا الفايت ديالنا. لحد الان فنحن غاديين الدراري بواحد الخطوات اللي هما مزيانين. قربنا نجيبو ال booyah، كاينه fight الفوق وخاصني نطلع لها الدراري صراحة الله، خاصني نطلع باش نجيب كيلاش، حيت لا ما طلعتش ما غنجيبش كيلاش. دينا هذا دينا هذا. مازال لينا واحد الدراري وغادي يكون هذا هو افضل لون يمكن تلعب به في اللعبة الدراري. فين بالضبط غادي نقتلوه؟ صافي دابا شفنا فين كاين، غادي نبوشيو عليه وغادي نديوه. نخلعوه الدراري بهاد ال grenade، نخلعوه بهادي. الله جبنا ال booyah يا شباب. واخا سالا لي الثلج ضيعتو على الخاوي، ولكن جبنا ال booyah الدراري. فرسميا هذا هو افضل لون في لعبة فري فاير. هذا كان الاخر ديال الفيديو ديالنا ديال اليوم الدراري. كتبوا لي اللون اللي بغيتو يكون في الفيديوهات الجايين، واش نكملوا في هذه السلسلة هذه، واش بغيتو نديروا سلسلة ديال التحديات. اي حاجة كتبوا لي في الكومنتات، كنقرا الكومنتات كاملين. بالنسبة للمسابقه راه قلتها لكم الدراري، كتب commentaire فيه شحال عندي من abonnés في الانستغرام ديالي اللي هو هذا بدون تعديل، يعني تكتبها وما تعدل عليه ال commentaire بلا والو. اذا جبتيه قريب ليه الدراري فتقدر تربح، اللي قريب ليه غادي يربح الدراري. وبلا ما تغش، يعني بلا ما تطل الانستغرام وترجع، يعني من تما كتب لي شحال عندي بلا ما تطل. هذا كان خاتي الاخر ديال هذا الفيديو. يوصل الدراري ل 100 like ولا غير 55 like الدراري باش يكون داير، غادي نبداو السحب على هذه المسابقة الدراري. يعني ضرب like وسير غتلقاها وصلات اخوتي. وهذا ما كان، تهلاو في راسكم بزاف و peace الدراري.